السلطة هي من تبادر وتحافظ على صف الوحدة الوطنية باتخاذ قرارات إعادة الجناسي، إطلاق المعتقلين السياسيين للظروف، لكن لا يعقل أن تطلب السلطة وبعض الأطراف يطلب من المعارضة التهدئة بينما هذا الدور الحقيقي مطلوب من السلطة. لذلك نحن مستمرين، وما يتعرض له البعض من تعسف في الأحكام هو بداية والخطأ على أمن الدولة، رجال أمن الدولة في تحريكهم قضايا مفتعلة ضد المغردين أو ضد النائب مسلم البراك. وهذا الكلام قلناه، يعني لا تجزعون ولا حد يجزع إذا مكونات المجتمع تكاتفت ودعت للحراك بأي طريقة كانت، ترى وفقا للأطر السلمية. يعني احنا قلنا وما زلنا نؤكد على موضوع أن الناس تجزع وأي فئة من المجتمع تجزع إذا القانون يطبق عليها ما يطبق على الآخرين.